وذكرك مقرور بأنفاسي. أبا الزهراء حبيبي يا أبا الزهراء يا رسول الله يا رسول والله ما طلعت شمس ولا غربا إلا وذكرك مقرون بأنفاسي ولا شربت لذيذ الماء من ظمأ إلا وجدت خيالا منك في الكاس. الله ما شاء الله صل عليه. ولا جلست إلى قوم أحدثهم إلا وكنت حديثي بين جلاسي.